حرام. ليه ليه المنظر اللي هو شايفه ده؟ وفي الاخر يطلعوا بالمنظر ده وخلي بقى يعني ليه كده؟ مين هيخش له جماعات خاصه؟ ليه كده؟ انا ليه مش حرام يا سنوكي؟ ليه عايز تشغل الجماعات الخاصه على حسابنا؟ مش معايا يا عم دخل انا جامعه خاصه. انا مش معايا سنه كامله دروس واونلاين ومدرسين وتعب وحرق الدم سنه تضيع في ايه؟ 3 ساعات سنه في 3 ساعات ليه؟ ليه كده؟ ليه عيال طالعه بالمنظر؟ كل العيال طالعه بتعيط في الفيزياء استفاد ايه هو لما حد مثلا امتحان زي كده؟ واحده والثانيه هناك ايه؟ وبعدين هم كلهم جايبين العربي كده مش بس الفيزياء اللغه الثانيه الفيزياء ليه؟ ليه كل سنه الفيزياء كده وكيمياء ليه؟ ليه الفيزياء وكيمياء بيعكسونا ليه؟ عايز افهم ليه بيضيعوا احلامهم ليه؟ ليه بيضيعوا حلمها؟ ليه ودوها في مكان هي مش عايزاه؟ يا حسبي الله ونعم الوكيل هتيجي تعفنا برضه ونحييها مش هيبقى ليها وقت ده مستقبلها عقدت سنين مش عقدت يوم اللي بيحط ده بيحط ازاي انا عايز اعرف بيفكر ازاي بيفكر ازاي لو ليه ابن ولا بنت ولا اخت بيفكر ازاي ضيع مستقبل عيال جيل انت في ايه انت في ايه كل سنه نتكلم في الموضوع الفيزياء والكيمياء في